أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر ولقد أهلكنا أشياءكم فهل من مدكر وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر كلمح بالبصر ولقد أهلكنا أشياءكم فهل من مدكر وكل صغير وكبير مستطر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق